السلام عليكم ورحمة الله. ايه الاخبار؟ عاملين ايه النهاردة؟ ان شاء الله هنعمل روتين كده. ايه ازاي تغسلوا اللحاف الفايبر في الغسالة الهاف اوتوماتيك. تمام. الاول حاجة بنسمي الله كده وبنطبق اللحاف رول علشان الاطراف بتاعته ما تعملش يعني الفايبر اللي جوه ما يتأثرش ويكلكع. ان شاء الله كده ايه باذن الله ما يكلكعش وتبقى حاجه باذن الله ايه حلوه. هنشوف دلوقتي هنعمله ايه، هنطبقه كذا تطبيقه بحيث نعرف ايه نلف رول. احنا ايه هنطبقه كده اهو الطرف في الطرف ده. تمام كده. ايه طبقناه نص اهو. هنروح لطب كده. ايه طبق معانا ماشي. بعدين نروح واخدينه ايه نص كمان كده اهو. بسم الله. اهي تمام. نبدأ الاطراف ندخلها ايه جوه ونلف. تمام. اهو ماشي. ده شكله اهو ماشي. ومن هنا الاطراف ايه دخلت. تمام كده لفيناه ايه رول. تمام. اهم حاجه اللفه دي نطبقه كده رول، دي اهم حاجه ان شاء الله. ونروح بقى نشوف باقي الخطوات. اهي دي تمام. دي 12 كيلو. هنبدأ بقى ممكن نحطه ونملى عليه الميه ونحطه مسحوق او العكس. انا افضل نحطه ونروح مالين عليه الميه. هنبدأ بقى نحطه دلوقتي اهو. بص مجهود ندخله كده. تمام. دخل كده اهو. تمام. نبدأ بقى ايه نزود الميه. ماشي. وهنستخدم بقى ايه المسحوق، اي مسحوق ماشي، جل او بودر مش هتفرق عادي. واي ما نوع يعني. انا اللي عندي دلوقتي اهو اريال. هحط ايه
اريال. هحط المعيار ده مثلا هياخد له كوبايه كبيره كده. تمام، شايفين اهو تزويد الميه اهي. تمام، بقى تزود الميه. هجيب دلوقتي اهو المسحوق، هجيب كوبايه بقى نملاها، وبلاش كلور عشان اللون ايه ما يبهتش معايا. تمام، وابدا انزلها ايه كده اهو. وهي الميه هتبدا تنزل لي المسحوق. انا فضلت ان انا استخدم الخرطوم تزويد الميه من هنا، مش دي يعني، ماشي، مش مكان يعني تزويد الميه، علشان ايه اروح منزله الميه عليه كده مباشره اهو. تمام، هو بيغلب شويه عشان الحنفيه فيه شويه فوق، كل ده عشان يعني اهو. اهي الميه اهي قربت ايه تغطيه، ونسيبه بقى يتنقع ليله كده كامله مثلا. مش هنشغل الغساله عليه ولا حاجه، احنا ايه هننقعه هنا. دي 12 كيلو الغساله، ايه 12 كيلو. نبدأ ندوب المسحوق اللي هناك ده. بصوا معانا كده اهي الميه ايه بدأت ايه تملاها اهو. احنا بقى بصوا احنا هنسيبه ليله، وكل شويه هنيجي مثلا ايه نديله كام ضغطه كده، بحيث ايه يعني ندعكه في بعضه وينضف يعني. وانا بقول كفايه كده الميه، نقفل. هو هيقعد يطفو، احنا ايه هننزله كده بايدنا، نقعد نديله كده، ده خطوط كده. انا دلوقتي اهو سبت اللحاف يتنقع ايه ليله. هبدأ بقى ان انا هعمل الغسالة على ايه خفيف، ماشي، واظبط كده 5 دقايق واشوف هيعمل ايه. اما ايه هيلف معانا، مش هيلف معانا. انا ايه هساعد الغسالة وابدأ ان انا ايه الف اهو.
انا كده عملت خفيف، ما ينفعش، انا عملت تقيل. تمام. وايه، وبساعد اهو برضو لفه، وهو هيتلف بسهوله لان تحت ايه بتلف معايا اصلا. هشطف ايدي اهو واوريكم. معلش انا اللي بصور. هو كفايه 5 دقايق عشان ما يبقاش ايه ضغط على الغسالة. بدأ ايه معايا اهو لونه يبان انه نضف اهو. تقريبا دي هو اخر لفة، و5 دقايق تخلص. لفة هي كمان. يبقى احنا اهو عاملينها على تقيل، وعملنا 5 دقايق، وساعدنا الغسالة تعملها. مش عايزين نشغل الغسالة، هو هينضف من النقع ده والايه والبنيات اللي احنا نديهم الضغط عليه ده هينضف. احنا شغلنا بس بحيث ال5 دقايق، وساعدنا الغسالة يعمل لنا الربس جواه وينضفه كده، وايه ومن تحت المروحه ايه تشتغل تروح برضو ايه منضفاه معانا. يا رب يعني اكون فدتكم. بصوا احنا هنصفي الميه وهنقعد نملى ميه ونشطفه. هو متعب شويه بس ايه اهو يعني بيتعمل كل فتره. واول ما يتصفى تمام نروح على طول فردينه على المنشر وينشف عشان ما يكلكعش. ولو عجبكم الطريقه بقى ما تنسوش كده تعملوا لايكات علشان ايه الفيديو يوصل لكل حد يقدر ايه يستفاد من التجربه دي. يلا مع السلامه.